السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله خاتم المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أستغفرك ربي وأتوب إليك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بداية هنتطرق لكلام خالد الغندور ومرتضى منصور الكلام بفضل الله الحمد لله. كل الناس اللي هاجمهم مرتضى منصور أنا توقعتهم في الفيديو السابق. توقعت انه هيهاجم نادر شوقي، توقعت انه هيهاجم محمود عاشور، توقعت انه هيهاجم احمد ياسر ريان. كل المنظومه اللي كانت بتلعب الاطراف خصومه وحتى الحكم اللي وقف معاه واداله 8 دقائق بدل 6 دقائق هاجم الكل. كل ده توقعته وهنيجي الكلام مرتضى منصور وخالد الغندور. لكن قبل ما اتكلم عن خالد الغندور ومرتضى منصور عايز اتكلم عن ابراهيم عبد الجواد اللي كان بيقدم لاستوديو التحليل مباراه الزمالك والجونه. وبعد المباراه ابراهيم عبد الجواد راجل زملكاوي محترم محايد، يعني ما بشوفوش كتير انا بشوفه ملتزم، يعني من الناس المحترمه اللي تحب تتابعها باسلوبه الراقي، وراجل محترم، دي امانه ودي شهاده حق يعني. لكن بعد المباراه لاحظت انه وجه اللوم بسبب الخناقه اللي حصلت على احمد ياسر ريان، وبقول له للاسف انت ما كنتش فير، ما كنتش عادل. ليه؟ مش قصه خناقه احمد ياسر ريان ومحمود علاء، لا، لما احمد ياسر ريان راح يجيب الكوره بعد ما احرز الهدف وحصل اشتباك بينه وبين محمود علاء. ليه؟ لان احمد ياسر ريان عايز ياخد الكوره بسرعه. الاولى من الزمالك اساسا انه محمود علاء يسيبه، عشان الزمالك المفروض انت بتنافس على بطوله تجري، هو ياخد الكوره انت تجري تاخد الكوره تلعب بسرعه، مفيش مشكله، من مصلحتك ان هو يلعب الكوره عشان تلعب بسرعه. وهنعترف ان ده خطا وصربعه من احمد ياسر ريان، واحمد ياسر ريان مخطئ، وانا معاكم ان احمد ياسر ريان مخطئ زي ما قال ابراهيم عبد الجواد. لكن اللي عمله احمد ياسر ريان واعتبرناه خطا عملوه كل لاعيبه نادي الزمالك في الهدف الثاني اللي جابه محمود عبد العزيز، وجروا عاوزين يخطفوا الكوره من الجون بتاع الجونه وضربوا الجون وبهدلوا الجون. زي ما بتلوم احمد ياسر ريان هنا على دي، اللي لاعيبه الزمالك رفضوا هنا الموقف بتاع احمد ياسر ريان ويدوا له الكوره. ليه لاعيبه الزمالك عايز تاخد الكوره من حارس مرمى؟ ده موقف اللي لسه حاصل، مفيش ما كملش 10 دقايق ورفضته واستنكرته وقلت لا الكوره كورتي، هو الجون دخل فيه كوره كورت. ليه بقى؟ ليه هنا نهاجم احمد ياسر ريان وما نهاجمش لعيبه الزمالك اللي نزلوا ضرب بالشلاليت على حارس مرمى الجونه؟ منظر ومشهد لا يسر عدو ولا حبيب، ولا يجب ان نراه في مباريات كره القدم. ده ممكن نشوفه في مباريات البوكس، حتى مباريات البوكس والمصارعه في قواعد، في طريقه، مش بالشلاليت ومفيش بالطريقه القذره اللي احنا شفناها، اخلاق شوارع، اخلاق فتوات شوارع اللي احنا شفناها. ده بخصوص ابراهيم عبد الجواد. اما بخصوص خالد الغندور ومرتضى منصور، بصراحه اتفاجئت، جالي ذهول، واعتقد جماهير نادي الزمالك برضو جالها ذهول من بدايه برنامج الزمالك اليوم والمقدمه بتاعت خالد الغندور. خالد الغندور ساب مباراه الزمالك والجونه وراح لمباراه الاهلي والمقاولين، ساب مباراه الزمالك والجونه باللي حصل فيها، باللعيبه، بالتعادل، بالخناقات، بالمشاكل، بعدم اداء رجولي للاعيبه الزمالك، وراح لاحمد علي. المقاولين ساب احمد علي، وبيراميدز خطف احمد علي من المقاولين، وحتى الشرط الجزائي دفع نص مليون جنيه، والمقاولين ما اتحركش. هيعمل ايه المقاولين؟ اذا كان برشلونه هو اللي المقاولين، برشلونه لما نيمار سابهم وناصر الخليفي دفع 222 مليون يورو راح عمل ايه البتاع؟ قال لك ولا بيشتكي ولا بيعمل. واحمد علي هيعمل ايه؟ احمد علي تلاقوا احمد علي لكن ساب مباراه الزمالك والجونه خالص ويبصوا لمباراه الاهلي. ما ده طبيعتهم. بس انا اتفاجئت، بتتفاجئ بتتكلم عن حاجه بتغيب جمهور الزمالك. جمهور الزمالك منتظر يطلع تشفي غليله مثلا، تقول ايه اللعيبه ما كانتش رجاله، كانوا على قدر المسؤوليه. تغييرات خالد جلال فيها كلام، ازاي انا عايز اكسب وبعد ما اجيب جون ابقى احسس الفرقه اللي قدام ان انا عايز ادافع، انزل محمود عبد العزيز وانزل فيرود وانزل عبد المدبولي عشان ما ينفعش. اتكلم في الكوره. جماهير الزمالك عايزه واحد يكلمها في الكوره والصح والغلط، زي جماهير النادي الاهلي النهارده. لما يكون في مباراه الاهلي ما ينفعش تسيب مباراه تبص لي على مباراه الزمالك. انا مالي ومال الزمالك ولا المباراه اللي هيلعبها في الزمالك. كلمني عن اخطاء النهارده عشان احس ان انت راجل فير، عشان احس ان انت راجل بتفهم كوره، علشان احس ان انت راجل قلبك على النادي مش ماشي ورا رئيس النادي. ده الكلام المنطقي. المهم اتكلم وقعد مقاولين ومش زي والمباراه دخل مرتضى منصور بقى. ودخلت مرتضى منصور دي يعني المفروض البرنامج او قناه المحور دي تتقفل عليها 6 شهور، تتقفل عليها سنه.
كان وانا يمكن بفضل الله الحمد لله رب العالمين لما قلت لحضراتكم رب ضرة نافعة او عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، بخصوص بداية من اصابة جنش وهو قبلها تقريبا هروب محمود كهربا، وقلت البوادر باينه، وكلام مرتضى منصور انه اللعيب اللي جايب عرض بعد البطولات هيمشي بتاع فالزمالك هيتفركش، وانا قلت لحضراتكم كده، وقلت البوادر البشائر بتقول ان شاء الله بامر الله ان شاء الله البطوله رايحه في طريق النادي الاهلي. الكلام ده انا قلته يمكن امبارح اول امبارح او من 3 4 ايام مش متذكر يعني. المهم اتكلمت لحضراتكم في القصه دي، وقلت برضه لما مرتضى منصور طلع هاجم نادر شاوي، لعيبه نادي الزمالك او رساله التحليل بتاع نادي الزمالك مع خالد الغندور او الناس بتتكلم بيدوا اهميه. يعني مثلا كان احمد كان جمال حمزه او وليد صلاح عبد اللطيف واحمد كمال ولا احمد مش عارف اسمه احمد رؤوف حاجه زي كده، بيتكلموا يقول لك انت هتلاعب النادي الاهلي على اساس الجونه ولاعيبه المعارين وبتاع، فانت لازم تبقى عامل حسابك. مرتضى منصور دخل سبخ لهم، انا مش رايح الاعب ريال مدريد، انا مش عارف ايه لعيبه، ما انت لازم احسس اللعيبه دي، الناس دي لعب الكوره، لازم احسس اللعيبه على اهميه المباراه ان انت رايح تلاعب خصم قوي. ودخل وانت يا نادر يا شوقي والمخدرات والكوكايين وجبت الفلوس منين ومحامي. وقتها قلت لحضراتكم كل هجوم مرتضى منصور ده هيبقى دوافع لنادي الجونه، سواء تقليل من نادي الجونه، اللعيبه عايزه تثبت انها رجاله وده اللي حصل، كانوا رجاله ولعبوا من اول دقيقه، ضغط على اعلى مستوى، هجومهم على نادر شوقي لما تهاجم رصد مكافآت للاعيب الجونه علشان يكسبوا او على الاقل يتعادلوا مع نادي الزمالك، وده اللي حصل. النهارده داخل يقول لك خالد الغندور بدايه قبل يقول لك ايه، في رجل اعمال هيرصد مكافآت كبيره، راجل اعمال من بره ومش عارف ايه علشان يرصد عشان اللعيبه تلعب. رجل اعمال ايه؟ ترد عليه في ثانيه خالد نادر شوقي قال لك لعيبتنا رجاله مش محتاجه رجل اعمال، واتكلم بقى اللعيب غل الكره ودي. انت رايح يا اخويا تلعب على البلاج، ما انت رايح تلعب مباراه هتبقى فيصل، انت بتنافس على الدوري، وانت اما رايح تلعب مباراه بالمايوه رايح تنزل البحر. الغل ده هي مش دي كره قدم؟ كانت مباراه ولا مش مباراه؟ ايه الغل؟ انت عايز تاخد 3 نقاط، انت اتعودت مثلا على ان بعض لاعبي نادي الزمالك القدامى اللي بقوا مدربين تلعب معاهم بيفوت لك، وانت ليه بتتكلم عن نادي الجونه كده؟ وليه النادي الاهلي ما اتكلمش عن مباراه طلايع الجيش لما كان فيها اسلام جمال اللي عمل لك بالنبله اللي هو علم نادي الزمالك ولا ما اعرفش ايه اللي هو السهم ده بتاع علم نادي الزمالك، ولا حد من لعيبه النادي الاهلي اتخانق معاه ولا قال لك غل؟ مصطفى محمد لما كانوا بيتخانقوا مع مدافع النادي الاهلي ياسر ابراهيم في المباراه وكانت مباراه، حد طلع وقال لك غل؟ حقهم انهم يلعبوا برجوله، عايز يثبت نفسه لنادي الزمالك ويثبت مش عارف، وفي نفس الوقت يبقى يخدم نادي الزمالك ان هو خسر النادي الاهلي بونت. انت النهارده لعيبه النادي الاهلي بتلعب ايه الغل؟ امال انت مفكر تلعب عايزهم ايه؟ يقول لك اتفضل تعالى اكسبنا خد الثلاث. هو انت الرجوله ان انت تلعب، والطبيعي لما صدعتنا طول المباراه شرف ان انا اكسب مش عارف ايه، امال انت منتظر ايه من اللعيبه؟ ده بالنسبه لخالد الغندور. اما بالنسبه لمرتضى منصور، مرتضى منصور حدث ولا حرج بقى، اتكلم بالفاظ سب وقذف واهانه وبتاع. سيبك من قصه ابو المعاطي زكي والمعاطي زكي والهجوم، هو حب يخلع ما يعلقش على لعيبته، يقول لك انا لعيبتي كانت رجاله. يا اخي باماره ايه؟ باماره ايه؟ انت بتضحك على مين؟ بتضحك جمهور الزمالك؟ لعيبه ايه؟ اللعيبه ما ادوش. يعني شفنا النهارده فرجاني ساسي اللي بيقول لك الفر عمل ايه؟ الفر بيعاوز يعدي الكره من بين رجل الولا ويقف منتظر الحكم هيديله انشال، هيديله. هو انت عديت الكره وخلاص، الكره عدت من بين رجل الولا وانت عديت، واقف لي بتعمل لي ايه؟ وبيلعب وهو واقف. النهارده لعيبه الزمالك فين الاداء؟ لعيبه بسم الله ما شاء الله، الجونه، روح، لياقه، ضغط من اول دقيقه، التاكلينج اللي كان بيتعمل، لعيبه بسم الله ما شاء الله. كان توقعنا ان الشوط الاول بس هيبقى بالطريقه دي وهينزلوا هيهبطوا بدل، لكن لعبوا وكملوا. مرتضى منصور كمل بقى وشاط. انت بتتاجر في المخدرات يا نادر شوقي، اتمسكت بالكوكايين واللي طلعك من القضيه ماجد سامي، وانا هضني وراك واعرف مش عارف ايه، لازم نقطع الفساد تجار المخدرات يبقى ما لهمش علاقه بكره القدم ومش كره القدم. ايه ده؟ وانا كنت انت النهارده كان قبل كده اتهم هاني وطلع في البرنامج ده قال لك هاني ابو ريده ومش عارف مين اللي حرام الاراضي ومين، ورجع بعدها امبارح قال لك هاني ابو ريده حرامي محدش شاك في ذمته الماليه واخوه محافظ وبتاع وعيله كبيره. طب انت بتيجي الاول يعني انت بتبقى بتنافس بتشتم الناس وبتهاجم الناس النهارده بعد اسبوع مثلا وبعد شهر هنطلع تلاقيك بتشكر في نادي الشاوي وماجد سامي. هاجم ماجد سامي ولاعيبه بتلبس مش عارف ايه بالكمبليزو دي ولا ما اعرفش اسمه ايه بيقول عليه ايه، واللي بالمايو ولاعيبه بتاعت مايوهات. كنا بنشوف النسوان بتشجع في المدرجات، فين الرجال؟ شغل اي كلام بعيد عن كره القدم، شغل اي كلام بعيد عن المستطيل الاخضر، شغل اي كلام بعيد عن التفكير في اللعيبه بتاعته والتكتيك ولا الاداء المدير الفني. هو هيسلخ خالد جلال ولاعيبه نادي الزمالك بعد مباراه الاهلي والمقاولين. لو الاهلي كسب المقاولين ان شاء الله والاهلي حصل على الدوري، هتسمع مرتضى منصور ده هيسمع زي ما بيقولوا بالبلدي كده خالد جلال من المناء خيار،
وهيسمع لعيبه الزمالك من الميناء، هيبهدل هيقطع لعيبه الزمالك. النهارده بيتكلم عن لعيبه الجونه، ايه جونه ايه بتاعت المايوهات، جونه ايه اللي مش عارف ايه، فين الرجاله بتاعت النسوان اللي قاعده، انت مالك ومال الرجاله ولا النسوان قاعده في مدرجات، ولا خليك في الكوره. ودخل على ابو المعاطي زكي ومش عارف ايه، وانت مش هي دي مش كوره، وقطع في يستاهل محمود عاشور. محمود عاشور اتقطع يا رجاله. محمود عاشور اللي اهدى الزمالك الجون الثاني بتاع محمود عبد العزيز، اللي النهارده يا اخي يقول لك، وبعدها خالد الغندور طالع يقول لك فساد اداري، فساد اداري في اتحاد الكوره والتحكيم فاسد. محمود عاشور بقى تحكيم فاسد من وجهه نظر نادي الزمالك، لانه ادى الزمالك وقت ضاع 6 دقائق وما يستاهلش، مفيش حاجه كانت حصلت 6 دقائق، هنفترض ان كان حصل 6 دقائق، النهارده خلال ال6 دقائق مفيش اصابات، مفيش خناقات، مفيش اي حاجه، جابوا الجون بعد ال6 دقائق في الساعه الدقيقه 6 ونص واداهم 8 دقائق وقت ضايع. مسكونا علشان مباراه الجونه، رغم ان في دقيقه ونص واكتر كنا نايمين في قلب بتاع خالد غندور قطع التحكيم، وامين عمر والاهلي الحق ده، وكان الزمالك وحصلت كتير واتكلمنا عنها سواء في مباراه التاج حربي قبل كده، وقبل كده سموحه المصري لما اداهم محمد عادل ده يوه ده، وانت يا فاسد وبتاع السياحه واللي يجيب له مش عارف ايه يحكم له. محمود عاشور ده مش هو محمود عاشور بتاع زمان، مش هو. سمعنا ما سمعناش صوتك، ما انت عارف، ما كلنا عارفين من اول امبارح ان محمود عاشور هو اللي حكم مباراه الزمالك والجون، ما سمعناش صوتك ليه؟ ثم ان محمود عاشور النهارده الفاولات والانذارات، المفروض لعيبه الزمالك كانت تنطرد، المفروض كل فاول في فاولات، ده لعيبه الزمالك بتمسك اللعيبه من الفنان ما بيحسبش حاجه، لمسه على لعيبه الجونه فاول، على الزمالك لا مفيش اي حاجه. يمكن انا اتكلمت مع حضراتكم عن محمود عاشور في الفيديو السابق عن مجاملاته للنادي الزمالك، برضه مش عاجب. سابك من ده كله بيتكلم لسه في حاجه في علم الغيب بعد 4 ايام، النهارده يوم 22 بقى يوم 24 مباراه الزمالك المقاولين بتاع، بقول لك من هنا عماد النحاس ليه؟ مش عماد النحاس ده اللي هو متعادل مع الزمالك قبل كده؟ مش هو اللي كسبان النادي الاهلي في الدور الاول؟ مش هو ده نادي المقاولين؟ مش عماد النحاس ده لعيب للنادي الاهلي بس راجل؟ ما عندناش احنا الكلام ده، النادي الاهلي يوم ما هيكسب بمجهود. قال لك ومحمد احمد علي سابوه ما حدش يتكلم، لا مش دلوقتي. وانت يا وحيد اسمه ايه بتاع رئيس لجنه الحكام ده، انت مش عامل لك قضيه قبل كده، قضيه رشوه مش عارف، هو هي يعني زي ما يكون جاله حاله ذهول. الخبطه كانت قويه بتاعت الجونه، ردت في وش خالد الغندور واعلام نادي الزمالك، عملت زي ما بيقولوا كده بالبلدي تربانه، مفيش مش عارفين نجيب جمله، مهاجم كله طص في كله مقاولين والنادي الاهلي، وهيجيبوا لهم حكم فاسد، ده كله عشان يا اما يعمل ضغط. بس اللعبه بقت مفهومه، مرتضى منصور بيهاجم عماد النحاس عشان التفويت، عشان عماد النحاس يلعب باقصى ما عنده، واحنا عارفين جماهير النادي الاهلي ان عماد النحاس هيلعب باقصى ما عنده. وانا بقول لكم من دلوقتي لو عماد النحاس ومش عماد النحاس مش هيتهاون ولا عمره هيتهاون، وانا عارف كده من ابناء النادي الاهلي ما بيتهاونوش، لكن عماد النحاس هيلعب برجوله، ولو لعب بغير كده انا اول واحد هطلع انتقده، لازم تلعب برجوله، والاهلي هيكسب برجوله ان شاء الله. انما بقى هو طالع بيهدد عماد النحاس وبيسخن عماد النحاس وبيسخن اتحاد الكوره عشان يعين حكم على مزاجه لمباراه النادي الاهلي، لكن ان شاء الله بامر الله مباراه النادي الاهلي هيفوز وهيعدي بفوز مريح، وهنحسم الدوري وننفرد من القصه دي. الزمالك ان شاء الله النهارده خالد غندور بيكلم الجماهير، احنا الدوري المباراه 70 لازم نكسبها، الدوري خلاص بالنسبه لك، احنا عاوزين نعرف هنبقى في الكونفدراليه ولا هنلعب في دوري الابطال. معلش يا جماهير نادي الزمالك، حتى جماهير نادي الزمالك بتقول لك انتوا ازاي مفكرين بعد ما جروس مشي مع في وجود مرتضى منصور الزمالك ممكن ياخد اي بطوله بعد ما فرطوا في جروس؟ نتمنى التوفيق للنادي الاهلي ان شاء الله خلال المباراه القادمه، وادعوا معانا لمرتضى منصور وخالد الغندور ربنا يصبره. السلام عليكم ورحمه الله.